باب الواد اليوم والجزائر كلها تشكر من مات يوما يشد يد أخيه. يعطيهم الصحة يا اختي les volontaires هادو اللي جاو، و ça prouve le peuple algérien solidaire. كاع نريسكيو وكاع نخدمو parce que هادو ما خاوتنا اللي ميتين، كيما نموتو هنا يرفدونا كيما نرفدو خاوتنا، فهمتي؟ وكاين ناس ريسكات وماتت هنا، راكي تشوفي جاو يسلكو الموتى زادوا ماتوا، زدنا جبدناهم blessés وكاين اللي ميتين. الواقع يعكس شبابا مثابرا، صمتهم عنوان عزيمتهم وتفانيهم في أداء دورهم الوطني. أزمات الجزائر وأفراحها كشفت عن تأهب الشباب لأي ضرب. أخرى الشعب الجزائري تلاحمه وقت المحن، إذ كان التضامن كبير جدا، حيث برزت وجوه أعطت الكثير خلال عملية الإنقاذ بالبحر. كيفاش تسلكوا؟ كيف تشوفوا؟ كيف؟ On est en train dans le risque. أنا في البولفار يبان واحد، فهمتي؟ والزواولة كاع تشمخوا، كاع ولاو يترعدوا باش نحبطوا لهم الحمام نبيكيهم ب l'Aspégic، فهمتي؟ ب l'Aspégic الحوايج. كثر خير الشعب، الشعب عاوننا راه يعطينا الحوايج. خلصتوا؟ بلا حساب ما نقدروش نعرفوا. فيهم لا كاع موتى. كاع حريم. كاع موتى. صح. كيف احكي لي كي تشوفوه تهبطوا لي احكي لي. نشوفوه في ال risque كيما كي تشوفيه تشبك فلان فلان بالحبايل كاع c'est des pauvres malheureux يخرجوا الشوار direct polyclinique 100 نحيو لهم الحوايج نشفوهم تكك كدا طاك طاك groupe de choc. الحمد لله رجال برجال ورجال بالله. Nous sommes tous des Algériens. كي تولي وقت الصح رانا هنايا. وقفوا سندا قويا وقفة رجل واحد في اللحظات العصيبة، وكانوا صانعين فاعلين للمناسبات السعيدة. شباب وإن اختلفت مشاربهم وتوجهاتهم، فإن ما أبدوه ويبدونه في عديد المناسبات يقوي الأمل في انتظامهم مع الصفوف. Mauvais temps. وزيدوا شنو؟ نقول لك صح صح، كثر خير الشعب هذا.